إخواني أخواتي الرياضيين والرياضيات وممارسي وممارسات رياضة الكيك بوكسينغ، بغيت نقدم لكم اليوم 5 الأخطاء اللي تيداروا في الضربة المباشرة باليد ديريكت، اللي تنقولوا حنا ديريكت دو غوش ديريكت دو دروات. دونك هنا في هذه الحصة غادي نكتشفوا دوك 5 الأخطاء اللي كيداروا في الضربة المباشرة ونصلحوهم ونوريو الطريقة الصحيحة باش تضرب لو كو ديريكت. بسم الله. دونك بالنسبه للخطا الاول، اكثريه ديال اللاعبين ربما فيهم حتى القدام كاع اللي كيضرب ديريكت بواحد الطريقه ديال المرفق تيكون مهزوز، الكود تيكون مهزوز. دونك الطريقه الاولى اللي هي خطا هي تهز الكود وتضرب، تهز الكود وتضرب. هذا ما كيتسمى اون فرونسي كيقولوا ليه هنا ديك لي كوتش فرونسي تيقول ليه لو كو تيليفوني، ستادير الو انا غنضرب وتضرب. دونك هاد الديريكت تيكون باين، ديفو ديالو هو تيكون باين، يقدر يكون قوي ولكن تيكون باين ملي تبغي تضربو، تهز الكود تيشوف لادفيرسير بلي غتضرب. دونك الطريقه اللي مزيانه الصحيحه هي انه لو كود من بلاصتو يمشي ديريكتومون لقدام ويضرب. دونك من لاكارد هنا لو كود تيمشي ديريكتومون ويضرب. دونك ما يطلعش لهاد الجهه، يمشي ديريكتومون هنا وكندير روتاسيون بلي ديالي ونضرب هنا. كذلك بلا غوش هنا تمشي الكود ويضرب. دونك حنا نضرب هكا ايه ادوات دونك هذه هي الطريقه الاولى، وهذا هو الخطا الاول اللي نحاولوا نصلحوه. دونك ما نبقاوش نهزوا الكود عاد نضربوا، نطلقوا الكود لقدام، نطلقوا الكود لقدام ونضربوا بلا فورس ديال لو كور ديالنا بلا روتاسيون ديال لو كور ديالنا. دونك الخطا الاول هو هذا. الخطا الثاني كاين بزاف ديال الدراري منهم القدام نيت كيضرب ديريكت وما كيردش يديه في البلاصه لاكار. دونك تيديرها دونك الا درنا هاد الخدمه هادي الوقت اللي غنضرب انا يقدر لادفيرسير يرد ليا لوكو، الوقت اللي غنضرب انا تحط يدي يرد ليا لوكو. دونك الحركه الصحيحه ديال الضربه المباشره ديريكت نرد يدي لوجهي، ديما فيما نضرب نرد يدي لوجهي. دونك شنو هي الطريقه ديالها؟ هي الطريق فاش مشات اليد هي الطريق فاش ترجع. دونك هذا هو الخطا الثاني اللي تا هو مشاع في رياضه الكيك بوكسينغ ولا بوكس انجليز والمواي تاي. دونك الخطا الثالث هو الانحناء. كاين دابا شحال من واحد تيضرب باش يوصل لادفيرسير ديالو، خصو يحني باش يوصلو. الوغ في هذه الطريقه كناخذ لو ريسك اننا ناخذ كونتر اتاك بلي بيركوت او ميم طون ما تتبقاش لا فورس في الضربه لانه ما تيبقاش التوازن على الجسم. دونك تولي مايل، تولي مابويي على رجل قداميه وغادي لقدام. دونك فيها خطر. دونك الحاجه اللي مزيانه هي انه بحال دابا لادفيرسير بعيد ما خصناش نحنيو باش نقربوا ليه، خصنا نقربوا برجلينا. دونك ديما ندخل برجلي عاد نضرب ونرجع خرج نضرب ونخرج هنا خرج ديما لاكارد ديالي خرج هنا صافا. دونك الخطا الرابع هو بزاف ديال الدراري عاوتاني كاين اللي كيضرب ديريكت بلا ما كيضرب لا فورس ديال لو كور، سيدير تضرب غير هكا واخا تيضرب صحيح وعند بالو تيضرب قوي ما كاينش قوه، لان القوه ديال الديريكت فاش تتجي في لا فورس ديال لو كور تطلع من التحت، القوه تطلع من التحت. سيدير كنضرب بلو كور ديالي كامل هنا شي شي لو كور ديالي كامل تيخدم معايا في الضربه هنا نرجع لاكار بحال ديما حاول. تري بيان. دونك هذا بالنسبه للخطا الرابع.
الخطا الاخراني الخامس هو الوقت اللي تضرب بزاف الدراري تيضربوا ولا ماشور ديالهم تتبقى الفوق سيدي واخا تيضرب بكتافو، ولكن ديما عنده لو ريسك ان لا ماشوار اللي هي البلاصه ديال الضربه القاضيه، البلاصه ديال الكاو، لان الا جاتك الضربه في لا ماشوار غير ب 50% ولا 40% وجات مزيانه في لا ماشوار طيح. باغ كونطخ تقدر تجيك هنا وهنا في الراس 100% وما طيحش. دونك هنايا لا ماشوار خصنا نغطيوها لو مومون ديال لو كو. شنو كنديرو؟ كنطلعوا لي بول ديالنا جهه لا ماشوار، ماشي كنجيبو لا ماشوار، كنطلعوا لي بول جهه لا ماشوار او ميم طون كنخدموا لا ديتونت ديال الديريكت، كنخدموا لا ديتونت ماشي كنضرب بعيد كنوصل لادفيرسير ايه او ميم طون جو بروتيج لا ماشوار. هنايا تي هنا بروتيجي ما تجينيش تضرب لا ماشوار، هنا عاوتاني شو بروتيجي. باغ كونطخ اللي تيضرب هكذا تيريسكي واخا تيضرب بالجهه تيريسكي ان كونتر اتاك يجي غير كونتر اتاك وطيح في البلاصه، لان ان كو بيان بلاسي سي لو كاو، بيان بلاسي هي تيجيك في لا ماشوار بلاصي. دونك هادو 5 الاخطاء باختصار ديال لي ديريكت غادي نحاولوا ان شاء الله نصلحوهم ان شاء الله عبر هذا الفيديو اللي غنبقى ندير باذن الله. نحاولوا نستافدوا كاملين، نصلحوا الاخطاء ديال التقنيات الاساسيه ديال الكيك بوكسين والمواي تاي الكيوان، وباش نحسنوا المستوى ديالنا ونحسنوا اللعب ديالنا. لانه الواحد اللي تيبحث وتيقلب وتيتواضع وتيصغر راسو تيتعلم دغيا وتيطلع النيفو ديالو دغيا. والواحد اللي ديما تيكون راسو كبير وما تيبغيش يستافد من حتى واحد ما كيتعلم والو. حنا كلنا عندنا خصنا نتقبلوا ان نستافدوا كتلاميذ وكمدربين. كل واحد باقي ديما كيتعلم، ديما ما عمرك تقول راني صافي تعلمت تقنت الحركه، كاين ديما حسن، ديما كقلب على حسن، ما عمرك تقول صافي راه ساليت هذه الحركه، راه ما عمرك تساليها، راه ديما كاين حسن. دونك بلا ما نطولوا بزاف ان شاء الله، حاول بالنسبه اللي بغى يبقى يتابع معنا هاد الحصص ديالنا باغ انترنت في اليوتيوب، غادي ندير ان شاء الله واحد لاشين يوتيوب. بغيتكم ان شاء الله تابوناو معايا كاملين بالنسبه للممارسي رياضه الكيك بوكسين والمواي تاي وكذلك الرياضيين كاملين، لان ان شاء الله غادي نحاولوا نخدموا فيها لي تكنيك، غادي نخدموا فيها لي تكنيك ديال لا بوكس لي كود الكيكين لي كود الجامب، ونخدموا فيها كذلك لي تكنيك ديال الهجوم والدفاع، ونخدموا سبارينغ تكنيك سبارينغ مباراه، تكنيك الساك شادو بوكسين. نحاولوا نوعوا الخدمه ديالنا في هاد لاشين ان شاء الله في هاد القناه. باش تكون استفاده عامه بالنسبه للدراري كاملين ان شاء الله المغرب والعالم اللي بغى يستافد معنا كاملين مرحبا به، لان هذا الشيء غادي يكون بواحد بالدارجه ديالنا اللي هو غادي يفهموها الدراري كاملين. وان شاء الله نتمنى المهم ديالنا حنا هو الاستفاده. الدراري عافاكم ديروا عاونونا شجعونا باش نخدموا معكم باش نعطيو اكثر. بالنسبه لهاد لا فيديو هذه هي الاولى اللي غادي نلوح باش ان شاء الله نستافدوا كاملين. دونك ان شاء الله هذه المره خدمنا لي كود ديريكت، الطريقه ديالهم باش كيداروا مزيان. الخلاصه عندك الكود ما تهش الكود ملي تكون كتضرب، ما تهش الكود فهم عاوتاني تبقى ترد يديك ملي تضرب، رد يديك ديما رد يديك حدا وجهك اتونسيون لي ديريكت رد يديك حدا وجهك وما تحنيش حتى هي ما تحنيش. حاول تضرب مابقاش تحني هكذا، ضرب بكتافك. الرابعه ضرب بكتافك الكور ديالك كامل، ما تبقاش تضرب غير بيديك بوحدهم فهم. والاخرى هي تغطي لا ماشوار ديالك نضرب نضرب لا ماشوار. دونك الخلاصه هي هذه ان شاء الله. نتمنى تكونوا استفدتوا كاملين. حاولوا الدراري ان شاء الله تابوناو معنا وبارطاجيو هذا الفيديو. وشكرا لكم جميعا، وتحياتي لجميع الرياضيين الممارسين رياضه الكيك بوكسين والمواي تاي. السلام عليكم.